السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا ال cours نتاع ال chimie على الموقع www.exomaroc.com. الحصة الفايتة شفنا constante de équilibre Ke بالنسبة l'eau، وشفنا الدرس اللي موراه شفنا اشنو الفرق ما بين ال acide وما بين ال base حسب برونشد وحسب ارهينيوس. C'est bien. Alors في هاد ال partie هادي نشوفو acide. Acide كيتقسم لجوج حاجات، كيتقسم ل acide fort و acide faible. C'est simplement الفرق ساهل، ها هو: un acide qui se dissociation complètement ou totalement de une solution aqueuse H2O، يعني هو الذي يتفكك كليا في الماء. C'est simplement اللي كيتفكك كليا في الماء كنقول له fort، صافي. Alors بحال هاد exemple acide، acide كي كيتكتب acide حسب برونشت وحسب ارهينيوس هو اللي كيعطينا البروتونات، يعني غادي يعطينا اش غادي يكون عندنا. خاصو يكون من الشروط الاساسية ديال ارهينيوس وبرونشت انه يكون في ال acide يكون عندنا H، c'est bien، plus H2O، وهو الماء اللي غادي يتفكك في الماء، ياك؟ اش كيعطينا؟ اش كاع كيتفكك complètement ou totalement، يعني كليا. كليا يعني اش غادي يوقع؟ Réaction totale، يعني réaction totale dans l'eau، يعني غادي يكون سهم واحد، réaction totale سهم واحد. الشيء راه فهمناه في ال partie ات الفايتين. يعني هذا يعطينا سهم واحد وهذا يعطينا هنا A moins et plus H3O plus، يعني انه في الماء، يعني انه تحلل الماء في الماء. Alors قلنا اللي كيعطينا البروتونات كنسميو اش؟ Acide، يعني حسب برونشيت وحسب ارهينيوس هذا كيتسمى acide. فوقاش كنقول له fort؟ الا كان سهم واحد. اشنو كيعني سهم واحد؟ يعني انه يتفكك كليا في الماء، يعني انه كيتفكك كليا في الماء، يعني انه كيختفي. هاد المتفاعلات كيختفيو، ما كاش ا ما كيبقاش في المحلول، في ال solution. Alors acide faible، acide faible وهو عكس acide fort، يعني انه يتفكك كليا في acide fort، يعني يتفكك جزئيا في acide faible، صافي. Alors HA plus H2O، لانه هذا acide خاصو يكون عندنا H. Alors يتفكك جزئيا، حين نقولوا يتفكك جزئيا يعني réaction équilibre ou limitée، على حسب داكشي، réaction équilibre ou limitée dans l'eau. Alors يعني انه غادي يكون عندنا جوج اسهم، حيت نقولوا réaction limitée ou réaction équilibre كنديروا جوج اسهم، يعني ان المتفاعل كيعطينا النواتج، والنواتج الا تجمعوا كيعطيونا حتى هما المتفاعل، يعني ما كيختفي حتى واحد فيهم. Alors غادي يعطينا A moins équilibre زائد H3O plus équilibre، c'est bien. هذا هو الفرق ما بين acide fort و acide faible. نفس الحاجة بالنسبة ل base forte و base faible. Base forte هو حتى هو اللي كيكون هو الذي يتفكك كليا. Alors ها هي: se dissocier complètement ou totalement de une solution aqueuse H3O+. يعني حيت نقولوا base اشنو خاصو يكون عندنا؟ B، كتبوها هنايا، B plus H2O هو اللي كيعطينا H و H moins. غنديرو سهم واحد لانه كلي. غادي يعطينا B H plus OH HO moins HO moins HO moins. قاعدة ارهينيوس، قاعدة ارهينيوس كيقول لك ان la base كيعطينا HO moins، صافي. يعني la base خاصو يعطينا HO moins، قاعدة ارهينيوس. Alors يعني ان هذا base. فوقاش كنقولوا forte؟ الا كان عندنا سهم واحد. فوقاش كنقولوا سهم واحد؟ اذا كان عندنا انه وقع واحد تفكك كلي في الماء. Alors بالنسبة لل faible نفس الحاجه، عكس ديال forte، يعني انه تفكك جزئيا، يعني كيتفكك جزئيا. B زائد H2O حسب ارهينيوس غادي يكون عندنا هنا جوج اسهم. علاش؟ لانه غادي يكون عندنا هنايا واحد réaction équilibre، يعني réaction limitée dans l'eau، يعني B H plus équilibre plus HO moins حسب ارهينيوس خاصها تكون O moins. Alors دابا شفنا الفرق ما بين acide و faible. دابا كيفاش اننا حنا نقدروا نفرقوا ما بين؟ Acide fort و acide faible، ونفس الحاجة بالنسبة ل base forte و base faible. عندنا بزاف الطرق، من بين هاد الطرق هذا هو الموصلات للتيار الكهربائي. الموصلات للتيار الكهربائي كتبوها هنايا، ce sont des électrolytes. Alors ce sont des électrolytes. اشنو غنديرو هنايا؟ اشنو غادي يوقع؟ نديرو تجربه باش تفهموا. Alors غادي يكون عندنا هنا واحد المحلول. Alors واحد المحلول هادي يكون عندنا هنا، هذا المحلول هذا fort، صافي، fort، acide fort، نديرو acide، صافي، acide fort. Alors غادي يكون عندنا هنايا واحد جوج هادو بحال هكا، نشوف واش موصلات الكهرباء ولا لا. Alors بالنسبة ل acide و base راه بجوج موصلات الكهرباء، كان base faible، base، راه بجوج موصلات الكهرباء. هي شكون اللي كيوصل بزاف؟ هذا هو اللي كاين المعنى ديال acide fort، هو اللي كيوصل التيار الكهربائي اكثر من acide faible، صافي. كيكون عندنا هنا واحد البطارية وكيكون عندنا واحد بحال قلتي واحد اللامبه هكا. Alors هنا كتشعل بزاف، غنفهموا علاش كتشعل بزاف. وعندنا بالنسبة ل acide faible ما كتشعلش بزاف. Alors غنديرو لها بحال هكا exemple هكا في ساعه. Alors غنمحيو هذا هكا، غادي يكون عندنا بحال هكا هكا، غادي تشعل شويه، غتشعلنا شويه، هادي غتشعلنا بزاف. علاش؟ غنفهمو غير بشوية علينا. Alors اش كيوقع هنايا؟ في acide fort يتفكك كليا، حيت كيتفكك كليا اش كيوقع؟ عدد الايونات كيوليو كثر في الماء. Alors هذا هو الماء، صافي، هذا هو عندنا الماء. Alors هذا هو H2O. Alors هنايا كيوليو عندنا، حيت كيتفكك كيولي اش؟ حيت كيتفكك كليا كيعطينا الايونات كيكونوا كثار، الايونات عندنا كثار، صافي. Alors حيت كيتفكك كليا كيكونوا الايونات كثار في المحلول، كيكونوا الايونات كثار. وإلا كانوا الايونات كثار اشنو كيوقع؟ علاش؟ اشنو كيوقع؟ كيتشعل الضوء. علاش؟ لان الايونات هي التي تنقل الشحنة من مكان الى اخر، صافي. الايونات هي كتنقل الشحنة من مكان لاخر، داكشي علاش كيتشعل بزاف الضوء، صافي، في البوله. Alors هذه تجربه باش، هذه غير تجربه باش كنعرفوا الفرق ما بين واحد acide fort وواحد acide faible. كنديروا هذه التجربة كنشوفوا الا شعلات البوله بزاف راه acide fort، الا شعلات شوية راه acide faible. علاش شعلات شوية acide faible؟ لانها كيوقع واحد dissociation faiblement، يعني انه كيكون تفكك جزئي، صافي، جزئي، partiellement، صافي. يعني الا كان عندنا جزئي كيكون عندنا عدد الايونات قلال هنايا. يعني الا كان عدد الايونات قلال، وكنعرفوا الايونات هما التي كتنقل لنا الشحنة من مكان الى اخر، يعني غادي تنقلها بشكل بطيء، يعني غادي يكون عندنا هنايا غادي تشعل شوية الضوء. هذه هي التجربة الاولى باش كنعرفوا الفرق ما بين acide fort و acide faible. كاين تجربه اخرى، حاجة اخرى، قياس pH. pH، alors كنعرفوا pH اش كيكون؟ يكون محصور ما بين 0 و 14 هكا pH، وكيكون 7، صافي. كنقولوا ان اللي كاينه ما بين 7 و 14 كنا كنقولوا عليها انها base، واللي ما بين 0 و 7 كنقولوا عليها acide. Acide فوقاش كنقولوا acide base، acide fort، صافي. كل ما اقترب هذا ال acide هذا اقترب ال pH كنقولوا له acide base، صافي. كل ما اقترب هنا، كل ما اقترب ل7 كيتسمى عفوا forte، base forte، base forte، صافي. وكل ما اقترب هذا ل7 لهذا الجهة كيتسمى acide fort، واللي بعد كيتسمى base faible و acide faible، صافي. هذه تجربه ثانية باش كنعرفوا pH، باش كنعرفوا واش كل ما اقترب النصف هنايا كنعرفوا انها forte، صافي. Alors تجربه اخرى وهي الكواشف الملونه. الكواشف، كواشف، هادشي قرينا في الباك. الكواشف كنا كنديرو كاشف ملون. Alors الا عطانا بحال exemple اصفر ولا احمر، احمر، الا كان اللون قوي، اللون قوي، احمر قوي مغلق بزاف، كنقولوا انه forte، واذا كان ضعيف. ضعيف، كنا كنقولوا انه faible. Alors هادو هما من التجارب اللي كنديروا باش نعرفوا الفرق ما بين acide fort، acide faible. نتمنى انكم فهمتوا الفرق ما بين acide fort، acide faible، base forte، base faible. Alors نشوفوا الحالة الثانيه. Alors نشوفوا ال partie الثانيه في ال cours. Alors في هذه ال partie هذه غادي نشوفوا la constante d'équilibre. En général, la constante d'équilibre كتكتب على هذا الشكل، راه شرحناها. Alors كيكون عندنا واحد المتفاعل A plus B كيعطينا واحد الناتج C plus D. هادو هما les coefficients stœchiométriques A B C D صغير صغيره. Alors كيكونوا appartenant à R، يعني انه ال nombre réel، كينتميو لواحد ال nombre réel، بحال قلتي 5 6 7، هما ارقام. Alors هادو هما les coefficients stœchiométriques اللي كيكونوا الاس هنايا بالنسبة la constante d'équilibre en général. دابا نشوفوا la constante بالنسبة لل acide وبالنسبة لل base. Alors اشنو قلنا في ال constante d'équilibre؟ قلنا انها كتكون غير الا كان réaction limitée، يعني انه réaction équilibrée الا كان عندنا جوج اسهم. اما الا كان réaction totale، impossible انك تحسب ال constante d'équilibre. علاش؟ لانه في réaction totale واحد في هادو A و B كيمشي، كيختفي، يعني انه كيساوي صفر. يعني هذا عطينا صفر في A ولا في B تعطينا صفر، يعني لتحت صفر، يعني un nombre على صفر impossible في ال maths. ما كاينش عندنا شي حاجة سميتها 5 على 0، هذه ما كايناش في ال maths، صافي. Alors لذلك ما كيكونش عندنا واحد الحاجة اللي كتسمى la constante d'équilibre بالنسبة ل réaction totale، حيت كنقولوا réaction totale كنقولوا acide fort و base forte. Acide fort و base forte كيكونوا réaction totale، يعني ان هذا الشيء اللي نحسبو كنحيدو علينا ما يسمى ب réaction faible و base faible و base forte، عفوا، réaction forte و base forte. Alors دابا حنا نخدمو غير في acide faible و base faible، صافي، يعني انه غادي يكون réaction limitée، صافي، réaction équilibrée. Alors غنشوفو دابا ال constante ديالنا الاولى. Alors la constante اللي كتكون في ال acide كنسميوها Ka. A من جات؟ A من acide، من كلمة acide، الحرف الاول من A من acide. وال constante d'équilibre بالنسبة لل base كنرمزو لها ب B. منين جات B؟ بالنسبة لكلمة base كتبدا ب B، داكشي علاش داروا Kb و Ka. Ka شنو كتساوي لنا بالنسبة لل acide؟ بالنسبة لل acide plus H2O اشنو كيعطينا؟ كيعطينا H3O plus، هادشي قلنا، plus واحد ال base، صافي. Alors هذا اشنو كنديرو؟ كنديرو التركيز ديال H3O plus plus ال base، التركيز ديال concentration ديال la base مقسوم على concentration ديال acide fois H2O، كنقول له كيساوي 1. قلنا ان ال solide و liquide H2O كنديرو انه كيساوي 1، صافي. غير بالنسبة للغاز هما اللي كنحطوا la concentration ديالهم. Alors بالنسبة للحالة الاخرى، كما كتشوفوا عندنا HO moins، التركيز ديالو، concentration ديالو، وال acide حتى هو التركيز ديالو مقسومة على ال base H2O كيساوي لنا. الا كان عندنا هنا شي coefficients stœchiométriques كنديروهم هنا في الاس، صافي. الا كان عندنا هنا جوج ولا ثلاثة كنحطوها هنا وهنا ونحطوها هنا، على حسب les coefficients stœchiométriques اللي غادي يكونوا عندنا بالنسبة في شي exercice ولا شي حاجه. Alors نسينا واحد الحاجه، بي كا ا. الوغ بي كا ا شحال كتساوي لنا بي كا ا؟ بي كا ا كتساوي لنا بالنسبة لهذا، pKa ديال هذا كيساوي ناقص log ديال Ka، عفوا، ديال Ka، c'est bien. و pKb حتى هذا كنحتاجوه بزاف هذا بي كا ا و بي كا بي. بي كا ا و بي كا بي، بي كا بي كتساوي ناقص log ديال Kb. Alors بهاد pKa و pKb نقدروا نعرفوا واش acide، واش base forte ولا acide fort. نقدروا نعرفوهم. باش نعرفوهم؟ بقياس pKa. نحطو داك السلم ديال بي كا ا. الوغ بي كا ا نديرو له بحال هكا، وهذا بي كا ا. بي كا ا بالنسبة ل pKa، alors نقدروا نعرفوا واش base faible ولا acide fort، pKa ولا pKb على حساب اشنو عندنا. Alors عندنا هنا 14 وهنا 0. Alors الا كان هاد pKa كاينه هنايا، كاينه في هاد ال partie هادي، اش كتسمى؟ كتسمى base forte، صافي. وإلا كان تحت الصفر كيتسمى acide. Acide fort ساهل. Alors هذا باش كيصلح ال pKa. Alors نكملوا ال cours ديالنا. Alors عندنا la constante de dissociation de l'eau. هذه هي ال produit ionique ديال l'eau، راه فهمناها Ke. اش قلنا Ke؟ شحال قلنا كتساوي؟ يعني انها كتساوي، اشنو درنا في ذاك الفيديو الفات اللي قبل هذا؟ اشنو قلنا؟ قلنا ان Ke كتساوي لنا وبرهنا عليها H3O+، التركيز ديال ال concentration ديال H3O+ fois HO-. هادشي راه برهنا عليه، c'est bien. وقلنا انها كتساوي 10 أس -4، -14 في درجة الحرارة اللي كتكون كتساوي لنا 25 degrés Celsius، c'est bien. هادي راه سيلسيوس هكا، 25 degrés Celsius. Alors Ke اش كتساوي لنا؟ العلاقة ما بين Ka و Kp، ان Ke كتساوي لنا Ka في Kp. كي داير لقاوها؟ C'est simple. اشنو جا قال لك Ka؟ Ka شنو كتساوي لنا؟ شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا la base نرمزو لها B هكا، BA، base fois اش؟ Fois H3O+، ياك؟ مقسومة على اش؟ مقسومة على ال acide، صافي. اشنو جا دار؟ Ka كتساوي لنا هادي، غادي نضربوها فاش؟ في HO-، HO-، ونقسمو على HO-، التركيز ديال HO-. HO- على HO- كيساوي un في اي nombre كيبقى هو، يعني ما وقع لنا والو في هذه المعادله، بحال ضربناها في واحد. Alors الا جينا نشوفوا هذا، نديروها باللون هكا احمر. Alors الا جينا نشوفوا هذا شحال كيساوي لنا؟ هذا ال produit هذا اش كيساوي لنا؟ H3O+ و OH- كيساوي لنا Ke اللي قلنا هنايا Ke. واش كيساوي لنا هذا ال produit الاخر؟ هذا اللي بالخضر، BA، وهو ال base fois HO- على acide. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد على Kp. علاش؟ لانه المقلوب ديال هذا. ها انت، ها base، ها هو base، ها هو acide، ها هو OH، ها acide، وهو هذا HO-. فهمتي؟ المقلوب ديالو، هذا المقلوب ديالو، صافي. وعندنا fois اش؟ Fois هذا. شكون هذا؟ هذا Ke. Ke يعني كيساوي لنا Ka هنا، يعني ان Ka، كتبوها مزيان، يعني ان Ka، يعني ان استنتجنا ان Ka كتساوي لنا Ke اللي بالاحمر، Ke مقسومة على شحال؟ على هذا، هو المقلوب ديال هذاك، هو Kp، c'est bien. شحال كيساوي لنا هنايا Ke؟ شحال كيساوي الا درنا هذا في هذا؟ يعطينا Ka fois Kp، c'est très bien. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie، c'est simple، سهلة بزاف. Alors نتلاقاو في التكملة ديال ال cours نتاع ال chimie على الموقع www.exomaroc.com.